بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: وجعلنا من الماء كل شيء حي. اليوم الثلاثاء الموافق 5 من نوفمبر لعام 2024. في هذا اليوم وبعد عام كامل على حرب الإبادة وحرب التجويع، وفي ظل الحصار المطلق الذي يفرضه جيش الاحتلال الصهيوني على أهلنا وشعبنا في شمال قطاع غزة، نقوم اليوم بمشروع سقيا ماء إلى أهلنا النازحين الصابرين المرابطين هنا في شمال قطاع غزة. هذا المشروع بتبرع كريم وسخي من مؤسسة السالك فاونديشن انترناشونال. نقول لهم: شكر الله جهودكم ودام الله عطاءكم، وجزاكم الله خير الجزاء على هذا البذل والعطاء الذي نتمنى أن يدوم ويستمر للتخفيف عن أهلنا في شمال قطاع غزة.